هلا مرحبا حبيبتي. أهلين إليان. من بعد هالفيلم حسيت قديش أنا مشتقت له لعمر حقيقة. تحكي كلمة تانية برجع ببلش أبكي. عاشت غريب، كل ما مر الوقت بتفكري إنه هيك هذا بيساعد إنك شوي تتقبلي الفكرة. أنا لهلا ما متقبلتها، يعني ما بقول إنه راح أو ما هون، أو ما بحس إنه إسا صدقت. دايما هيك الناس اللي بنحبهم والمهمين بحياتنا بحس إنه ممكن فجأة يفتح الباب ويفوت. معناتها انه راح باحلى صوره كان بعد موجود فيها هو. على عكس يمكن امه اللي بيحكي عنها خلال كل الفيلم، انه ما راحت بالصوره اللي هو كان حابب تبقى بباله. أمم. واكب الشيخوخه تبعه والموت والفيد اوت مثل ما بنقول بالسينما. على عكس ما هو هيك فجأة غدرنا وبقي هيك. بقلب الفيلم بعدين صرت أنا أحس هيك إنه هو هذا الشيء اللي كان رايده، إنه راح بعزه بدون ما يتكل على حدا وبدون ما يكون محتاج. فهيك أكيد هذا أريح له كتير يعني. شو كان احساسك انت قدامه عم بتصوري هالرجال اللي هيك كان له هالة كتير كبيرة بتخيل على حياتك؟ يعني مثل واحد عم بيصور الفان اللي عم بيصور الإنسان اللي هيك أول واحد يمكن فوته مزبوط على المهنة، واللي كان عنده أكيد سلطة عليك لما كنت انت تشتغلي معه بالافلام وهيك. سلطه الجورو يعني الشخص اللي هيك عنده هالهاله كمان، يعني انه هو هيك فهمان وبيعرف وبيحكي بطريقه موزونه كانه عنده كل الاجوبه. وبهاللحظه انت اللي كان عندك السلطه عليه انقلبت الزاويه. فشو كان احساسك يعني بالاول وكيف تخطيتي هيدي الرهبه؟ هلا أول شيء لازم بس أوضح فكرة، إنه أنا لحظة صورته ما كانت هي لحظة تصوير فيلم بالنسبة إلي. أنا كنت بدي أعمل فيلم عنه، صار كنت كذا مرة قايلت له، وهالمرة كنت مرة مرور بالشام وقلت له أنا هون كام يوم وهيك وحابة نحكي، لأنه إسا عندي فكرة إنه نعمل فيلم وهيك. فقال لي تعي، أنا هلأ دايما بالبيت لأني قاعد مع الوالدة وعم دير بالي عليها، وصار لي أكثر من سنة ونص سنتين متفرغ لهالموضوع، وأنا هون وأنا ما كنت جاهزة ولا كان عندي حتى أي يعني استعداد، لا يعني معنوي ولا مادي، بالمعنى إنه ما معي شيء. استعرت كاميرا ورقدت، لأن قال لي تعي وجاي عباله يحكي، وأنا كنت قالت له جاي عبالي أعمل عنك فيلم، فقال لي تعي هلأ. فوقت كنت عم صور ما كنت عندي إحساس إنه هي مادة للفيلم، كانت هيك نوع من الغبراج، يعني الاستطلاع أو التحضير أو هيك. بس أنا ما كنت أبدا مفكرة إنه هو بالنسبة له بده يبوح، بده يحكي وعنده شيء هيك بده يعبر عنه كأنه هي لحظاته الأخيرة. فمو بمعنى إنه هو طلب أعمل فيلم، لا، هذا هو جاوبني إنه إيه أوكي وإنه جاهز هلأ إذا بدك. فما كان في هيدي الرهبة بالفيلم، مو بعمر يعني. لأن وقت تكون عم صور وعارفة إنه هي مادة الفيلم، بكون عندك إحساس بالمسؤولية مختلف، أو بالرهبة. هلا الشيء اللي عم تحكيه عند عمر، ما كان ولا مرة أنا عندي إحساس ب صحيح كنت كتير معجبة فيه، وكان بالنسبة إلي نموذج من كل النواحي، يعني إن كان بطبيعة حضوره، بطبيعة علاقته بالناس، بطبيعة شغله هيك، أو بفكره. فبس ما كان عندي ولا مرة، لأن هذا ما عندي هذا الإحساس قدام أي حدا بالدنيا، يعني بالرهبة، أو بإنه هذا أهم الناس وأنا قاعدة قدامه. ما عندي ولا مرة مريت بهيك شعور، ولا قدام عمر ولا قدام غيره. هلا قدام عمر كانت اللحظات كتير إلها علاقة بالمفاجأة، يعني صرت حس أثناء الحكي إنه عم يفتح قلبه. وأنا مثل ما بقول بالفيلم، إنه وقت كنت طالبة بجامعة وكان لازم نعمل أول فيلم بالدراسة تبعنا، فكرت أعمله وقتها عن عمر، يعني هي كانت بالثمانينات. بس كان كتير كتير مسكر، هو ما كان بيحكي عن حاله ولا بينفتح تجاه الآخرين.
فهذا الانفتاح هو اللي كان هيك شاددني بأثناء اللقاء معه. ما كنت حاسة حالي أصلا جاهزة، فكنت كتير عم باخد منه أكتر ما أنا عم بكون عم بعطي يعني. فهذا اللي هو صار. الفيلم اللي انت كنت بدك تعمليه لو قدرتي تعمليه محترف؟ بتقولي كنت بدي اعمل فيلم محترف. محترف بمعنى إنه بدي يكون عم صوره بطريقة مختلفة مع مجموعة تصوير وإلى آخره. بس أنا الفيلم اللي كنت بدي أعمله كتير فيلم غريب. كنت بدي أعمل عن عمر والنساء. بالضبط. فكان لأنه بعرف أنا يعني مرافقته فترات طويلة، وبعرف حالات إذا بدي سميها الغرام اللي مر فيها، وبعرف حالات المقاومة تبعت أمه. كنت هيك من باب المزح الدوسيه تبعي اسمها آه، يعني بإشارة لفيلم فرنسي إنه لا بيت لا ماما أو هيك شيء، أو إنه شيء له علاقة بين نوع من النساء مختلف عن نوع الأم يعني، أو رافضته الأم، أو هيك عندي رغبة إنه يكون الشغل مع عمر. لذلك مثلا حكينا كتير عن إغراء وعن أسمهان كنساء، وهو يعني حكى كمان عن علاقته بالنساء بطريقة ما. فهذا كان المحور الأساسي بالأصل. بعدين طبعا بعد وفاته بتغير الموضوع وأصلا ما قدرت أصوره يعني. بس ما بتحسي انه مثلا كان ممكن ترجعي تروحي تفتشي على هيدي النساء وتصير هي عم تحكي عنه؟ يعني حتى بغيابه ما فكرتي انه هالنساء اللي كنت بدك تحكي عنهم او تفرجيهم ممكن كانوا يقدروا يكملوا الفيلم معه معك؟ ما بعتقد حدا منهم عنده رغبة يعني لانه كان الموت قاسي يعني. إيه، أو يعني أول شيء الموت قاسي، وبعدين آه، يعني ما كان في، مع إنه هو كتير لطيف وكتير دمس وكتير بيحترم يعني المرأة اللي معه يعني، بس ما بعتقد كان في إمكانية حدا منهم يبوح قدام الكاميرا. حسيت بستركتور انه في اول نص ساعه 26 دقيقه اللي هي بتقدم الموضوع، بتقدم علاقتك فيه، بتقدم شو بدكم اثنيناتكم من هالفيلم يعني والكونتكست. بعدين في بس تطلعوا لفوق على المكتب عنده بتصير مثل ماستر كلاس شوي صح. عن كلامه اللي ما انعملت او كيف عم يطلع فيها اليوم. وبعدين نرجع بثالث شقفة ننزل لتحت وبنصير مع الأم وفكرة الموت وكل هالشيء يعني. أنا بعرف السينما السورية قد كانت ذكورية بالأول، وكل اللي عملوا أفلام كانوا رجال لفترة كتير طويلة. بتخيل أنت كنت تشتغلي معهم أسيستانت أو برودكسيون، كيف كانوا ينظروا لك يعني؟ كأنه ما وصلنا للحظة انه طب ما كمان النسوان يشتغلوا معكم بالسينما يعني، وهي هي هلا يعني، وانه كان لازم ينحكى عنها. حسيت يمكن ما قدرتوا تحكوا، يمكن كان عندك هدف تحكي بعدين بالفيلم المحترف. ما بعتقد إنه كان في إمكانية أسأله عن حالي أو أنا أسأل. بس أنا إذا بدك في ناس حتى انتقدوني إنه مين أنتي حتى إنه حاطة حالك بمواجهة عمر. يعني أنا بعتبر إنه في كان بالفيلم نوع من التوازي. يعني أنا ما عملت نضال ضد الرجال اللي اشتغلت معهم، مع العلم إني كنت واعية إنه في نوع من الاتكال علي، أو ما بدي أقول استغلال يعني. بس كان في نوع من الإحساس إنه هي امرأة موجودة هون لتساعدنا، أو لتكون وراء الشغل، أو لا تضمن إنه هذا الفيلم يصير. وأنا ما كان عندي إحساس بالنقص يعني. بالنسبة إلي كان مستمتع بالشغل معهم كلهم، وبنفس الوقت ما كان يشغل بالي انه وين انا بهدول الافلام او شو موقعي او هن كيف بيشوفوني. اذا هلا اعتبرنا الرجال الثلاثة اللي اكثر شيء الناس بتعرفهم، مع اني انا اشتغلت مع كثيرين غيرهم، هن عمر وأسامة محمد ومحمد مراد. محمد. لأنه هن ثلاثة عندهم عوالم سينمائية كتير كتير غنية، وعندهم تجارب كتير مهمة. فما بقدر أنكر قد إيه أنا كنت مستمتعة ومبسوطة ومهتمة وعم بتعلم.
بس كنت بعرف إني أنا مفيدة إلهم بشكل كبير، وكنت بعرف إنه أي فيلم أنا تاركة فيه أثر مني، شاءوا أم أبوا يعني. فما عندي مشكلة، بس العلاقة بالأنا تبعي. وأنا بعتبر هذا الشيء اللي أخر فيني، إني كتير تأخرت لعملت فيلمي الخاص، لأنه اشتغلت بالسينما تقريبا 25 سنة، لسنة 2005 2006، وأنا مبلشة من 85 يعني. فكل هاي السنين كنت عم بشتغل مع أفلام الغير ولأفلام الغير، بس ما كان عندي إحساس إنه عم بقمع حالي، أو بعتقد هي قصة الإيجو، واللي هي ما أنا متوفرة عندي يعني، واللي هي كمان خلتني أتأخر كتير لأحس إنه لا، لازم أعمل فيلمي الخاص. يعني في لحظة أنا حسيت حتى وقت بلشت، وقت عملت فيلم أنا التي تحمل الزور إلى قبرها، إنه ما كتير رحبوا. ما رحبوا بأي طريقة يعني؟ يعني مثلا ولا مرة حدا منهم قال لي إنه فيلم ظريف، برافو، منيح عملتي، مدري شو. ما كان في هيك يعني بالعلاقة الشخصية حسيت إنه يا ريت خليت ضليتي هنيك ورانا يعني. مع إنه كتير اللي بيشتغل معهم بيقولوا لي بس نخلص لك ليش ما بتعملي فيلمك هيك. كانوا كتيرين كتيرين يعني دايما آخر جملة بآخر لحظة تصوير أو آخر مونتاج، إنه ليش ما بتعملي فيلمك، حاجتك بقى عم تشتغلي مع غير وهيك. بس وهن كانوا يقولوا أحيانا هيك يعني. فأنت ما كنت بالفيلم المحترف اللي كنت بدك تعمليه عنه معقولة تحكوا عن هالموضوع؟ لا ممكن كان، بس الحقيقة ما يعني بلحظتها ما خطر لي، لأنه كنت عم بسمع هو شو بده يحكي عن النساء أكثر، مع علاقة النساء بالسينما. معك حق يعني، هذا كان محور كتير مهم ممكن كان ينحكى، مو عني أنا شخصيا. كان بحب إنه أروح معه لمحل أبعد وشوف إنه هو بيوثق إنه امرأة تعمل سينما مهمة يعني. كيف قدرتي توصلي معه لهيدا البوح بالآخر، اللي هو كتير شخصي، واللي يعني مثل ما أنت قلتي ما بحياته عمر بيحكي عن حاله بهالطريقة، هو لحاله هيك كانت لحظة صفاء، ولا أنت وصلتيه، ولا لأنك كنت مستمعة جيدة عم تخليه يحكي؟ كلهم مع بعض يعني. أول شيء في هاي العلاقة اللي لها علاقة بالثقة، يعني عنده ثقة إنه أنا عم بستمع بمحبة وباحترام وبتقدير وإلى آخره، وإنه الموضوع مهما كان حساس وهش، إنه أنا ما رح استغل هالشي. يعني بتصور هي أول شغلة عنده ثقة فيها عمياء يعني. الشغلة الثانية إنه هو كان مارر أكيد بمرحلة بوح، لأنه هو البوح اللي عمله نحن بنلاقيه بنتفاجأ فيه بالعلاقة مع الأم والنساء، بس هو في بوحة جميع الأصعدة. يعني في بوحة على علاقة مع الموت، على علاقة مع الكهولة، على علاقة مع عدم الرغبة إنه يكون حدا عم يعتني فيه أو عم يهتم فيه. يعني هاي كلها هي كانت لحظات مستحيل كان يقولها قبل عمر. بس نحن اكترنا يعني وقفنا عند موضوع الأم وهيك، لأنه هو فعلا موضوع كتير كتير إشكالي، لأنه هو خلال ربع ساعة بيغير. فعلا ما كانت مقطوعة الكاميرا يعني، وقت بيقول أنا من حسن حظي إني هون وعم بعتني بأمي، بعد ربع ساعة بيقول مصيبتي إني أنا قاعد بنفس البناية وعم بعتني فيها. فبتحسي إنه في هيك شيء عم بيفور بقلبه يعني، عم يطلع مثل موجة بتطلع وبتنزل يعني. فهو اللي كان هيك يعني. أنا أبدا ما رحت بهذا الاتجاه وما كنت متوقعة يعني. وحتى وقت بعد شي 10 سنين شفت المواد تفاجأت بهاي النقطة، إنه ما كنت، كأنها هيك مرت كتير لأن كانت نهاية التصوير وهيك، فمرت كتير يعني كأنه كان عليها ضباب. ما لمستها قديشها كانت هيك حقيقية وحدة، إلا بعد سنين طويلة وقت شفت المواد يعني. بس هو يمكن كمان كان عم بيعطيكي إرث، أنا حسيت هيك، إنه الفيلم اللي هو ما قدر عمله عن أمه عم بيعطيكي شوي منه، لنقول
والبريفيلاج انه انت تنوجدي بهاللحظه، اللي هو عم يتفرج على امه وما قادر بقى يعمل هالفيلم، فقد ما فيك انت تطلعي او تاخدي عم بيعطيك اياها. يعني في شيء حلو بفكره الارث. هل انت كمان حسيتي هالشيء خاصه بعد ما رجعتي طلعتي على الماده يمكن؟ إيه أكيد. أول شيء بس بدي أقول لك إنه هو بالشام كان وعنده كتير أصدقاء قراب منه، يعني منهم مثلا حتى أسامة محمد. وكان ممكن هذا الشيء يعمله مع أسامة مثلا قبل ما أجي أنا، يعني قصة النقلة باتجاه الأم أو الإحساس إنه بده حدا يشتغل، ينقل علاقته بأمه بهاي اللحظة أو هيك. بس بتصور إنه كمان عمل هالشي معي لأنه في هاي علاقة المختلفة بيني وبينه عن بينه وبين أي شخص آخر. وأنا هاد الشي بقدره كتير، يعني ما بعتبره شي ثانوي يعني. وبعد ما صورت ضليت، بعدين صارت الوفاة والثورة وغرقت أنا كتير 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 بهالقصص، وما شفت المادة كمان لأنه ما كنت حاسة إني قادرة استعرض المادة وهيك. فبعد فترة طويلة وقت شفتها، أول شغلة خطرت لي إنه ما بحق لي خليها يعني بدون ما أفرجيها للناس. من هاي الفكرة اللي فيها نوع من الإرث، يعني حسيته عم يسلمني جوهرة ولازم افتح ايدي وفرجيها للناس. فهذا الشيء اللي خلاني دور وابحث بالمونتاج انه كيف بدي اعمل من مقابلة هي بالاخير معمولة بطريقة كتير كتير امبروفيزي، ما أنا أبدا مشغولة، وأنا حاطة أحيانا كاميرا على ركبتي وأحيانا حاملتها، طول الأحيان يمكن كنت حاملة الكاميرا. ف والصوت كان كتير كتير سيء لأنه كان في شغل برا وضجة، وما عندي أصلا ميكروفون إله يعني. فكنت حاسة بكل العيوب تبع المادة، بس ما سمحت لحالي ولا لحظة إنه بعد ما شفتها إني خلص إنساها وإنه معلش خلص توفى عمر وخلصت القصة. بالعكس حسيت هون بالحمل المسؤولية الفظيعة، إنه هو عطاني شيء لأوصله. ولذلك بشوف مثلا بالمقطع اللي انت سميتيه ماستر كلاس تبع السينما، بشوف فعلا هو اذا بنشيل هذا هو فعلا درس للي عم يتعلموا هلا او عم يحاولوا يشتغلوا بالسينما، إن كانت وثائقية، اللي عم بيقول افكار كتير كتير نضرة هيك وفيها تزاجة، علاقة الروائي بالوثائقي وهيك، أو كيف هو بيشتغل بالوثائقي. فحسيت مثلا هاي فيها مسؤولية، حسيت في مسؤولية بعلاقته بالنساء، حتى النساء اللي مروا بحياته إنه هن يعرفوا قد إيه هو كان واعي لهي الحكم اللي في استبداد من الأم يعني. ففي كان كتير أشياء، وحتى من ناحية سياسية وهيك. فحسيت إنه من واجبي إنه أقدم هذا الشيء اللي هو أعطاني إياه بمحبة وبثقة. ولذلك بفكرة الإرث اللي عم تقوليها عملت الفيلم بهذا النفس يعني. ما فكرتي مثلا تعملي مثل ويب سايت او صفحه ترافق الفيلم، اللي تحطي فيها المواد اللي يمكن اكثر، اذا بدي اقول اللي منه حاضر له افلامه يمكن ما بيفهم كل شيء يعني، وانت ما مانك حاطه ارشيف الفيلم مثلا نفهم انه هيدا عم يحكي عن هاي او شيء. حتى صور فوتوغراف. ايه بس قصدي ما مم. بتعبر عن المشهد اللي يمكن عم يحكي عنه او عن الجمله اللي قصدها او ما بعرف. الشيء اللي عم تقوليه أنا دايما يمكن بأفلامي في هيك شيء، إنه مثلا حتى فيلم اللي اسمه كما لو أننا نمسك كوبرا، اللي هو عن الكاريكاتير بمصر وسوريا. حتى كتير قليل رسوم كاريكاتير مع الرسامين. بحس إنه أنا بقدم شوي وإنه هن يروحوا يدوروا الناس، يعني بيقدروا اللي حابين يفهموا أكتر يروحوا يشوفوا أفلام عمر. لأنه هو أصلا هي كمان شغلة عجيبة غريبة، إنه قبل ما يتوفى بفترة قصيرة هو شخصيا حط كل أفلامه على اليوتيوب، بدون ما يسأل حدا وبدون ما ياخد موافقة حدا وبدون ما يعملوا تقنية، أو مثلا إنه يكون حريص مثلا يكون في سوتيتراج مأمن، يكون في
يعني حطهم بطريقة شوي فوضوية، وكأنه هيك بده يشيل هم ويحطه تحت تصرف كل الناس يعني. بتحسي هالفيلم اللي كان بده يعمله عن امه كان ممكن يواجهها فيه لو ما كانت بحالة شيخوخة ورجع رفض انه يخلد هيدي اللحظة انه هي خلص عم تفوت قدراتها؟ تعتقدي انه الفكرة الأساسية كان فيها نوع من كمان تحرر منها بمواجهة معينة، بانه يقول لها انه انت خربتي لي حياتي نوعا ما بمحبة؟ يعني هل كان فيها نية ولا بس لا كانت لا قرشة أبدا، بلحظاتها؟ أبدا أبدا ما في كان هيك نية، لأنه هو كان عم يخليها تحكي قصص عن حياتها وعن العيلة. امم. لأنه هو عنده كان مشروع كمان شبه روائي يعني، عن تاريخ العيلة فكان عم يحاول إنه تحكي له هيك نوع من القصص، هيك بيقول كمان هو، وهيك قال لي يعني إنه بيقول بالفيلم إنه يخليها هيك تسرد وتحكي عن الشي اللي عاشته، وعن الشي اللي عاشته مع عائلتهم، يعني مع عائلة أميرة لاي غير مع عائلتها هي. فما كان أبدا شيء له علاقة بالمواجهة. او و تحرر او ايه. إيه، هيدا اخر شيء. بعد عندك انت شيء بتحبي تقوليه ما حكيت عنه انا يمكن بتحبي تقوليه؟ أنا بحب أنا وياكي نحكي، لأنه قلتي أنتي حابة كنا نحكي عننا. ايه. آه، أنتي بحب أنا نحكي عن هاي فكرة إنه النساء والسينما، إنه أنتي بتشوفي في سينما نساء، سينما للنساء أو سينما نسائية مثلا يعني. هلا انا شخصيا كيف بدي اقول لك، ما كنت لاقي انه هويتي كمرأة بالافلام بتختار مثلا زوايا نسائيه وبتحطها هيك، خاصه انه افلامي كلها عن رجال يعني. ما عملت انا فيلم عن نسوان. بعدين صرت انتبه اكثر انه يمكن انا لانه انا مرة عم بقدر يمكن اوصل لهيدي الحقائق معهم لهيدول الرجال، او الاشياء المخبيه مثل ما بنقول، او الاشياء المعقده يعني، يلي يمكن لو كان رجال قدامهم ما كانوا قالوها. هذا طرف حلو للتفكير، بس أنا كمان كان قصدي إنه الشكل النهائي للفيلم بنقدر نعتبر إنه هذا الشكل هو، يعني لو شخص تاني غيرك عامل فيلم نفسه اللي أنت عملتيه، بنقدر نحس إنه هون في امرأة كانت وراء أو رجل، يعني هذا هو يمكن ايه. الشيء منه. بس في نقطة تانية أنا كنت بحب نحكي فيها، خاصة إذا الجيل اللي بيتفرجوا على أفلامنا هن شباب وصبايا يعني، هو عن الحرية بالشغل. يعني مثلا فيلمي عن عمر، بشوف إنه في كتير حرية بالقرارات المونتاج، يعني موازية لحريته هو كيف قدم هذا البوح. لأنه بشوف إنه كل ما لا هي قصة تقنيات وتمويل وما بعرف شو، المفروض بيكون واحد عنده هذا الثروة جواته اللي بتحميه إنه يعمل سينما اللي بتشبهه، ما يعمل سينما اللي بتخضع إن كان للتمويل أو للتسويق أو للكاز، يعني إنه تدخل فهي الحرية بحسها إنه كتير لازم نتمسك فيها، يعني نحن حتى كنساء. فبشوف في دايما في هذا النفس النسوي إذا بنقدر نقول. في كتير نساء حتى بلبنان تحديدا وفلسطين وبسوريا. آه، صرت أنا بشوف إنه اللي عم بشم ريحة المرأة بحريتها إن كان كيف هي اشتغلت على الفيلم، أو كيف بالأخير الشكل النهائي للفيلم. يعني وقت هلأ بتستعرضي الصبايا كيف عم يشتغلوا، في كتير منهم تحسي فعلا بالشكل في شيء مختلف. فبحسها إنه هي نوع كمان من البحث عن الذات وإثبات الذات بعدم خضوع، يعني 100% قد ما بنقدر يعني بنحاول ما نخضع
للأشكال المتعارف عليها أو الأشكال المطلوبة أو الفورمة وهيك. ف يعني من هون بس كنت حابة أكد لهي القصة إنه شباب والصبايا فعلا لازم يتمسكوا بالشي اللي جواتهم هن حابين يعملوه، وهاد بيعطي هوية لشغلهم أكتر بكتير من إنه يعملوا شي مطلوب أو يعملوا شي على الموضة أو يعملوا شي بينشرى وبينباع وهيك أكتر. فكيف أنا وصلت مثلا لتركيبة هذا الفيلم اللي هو بلا ولا شي، يعني مثل ما بيقولوا إنه هو مقابلة، وبعدين اخترعت طريقة ما لأحكي عن جيلي وعن جيله وعن الثورة وعن سوريا وعن تاريخنا وعن السينما وهيك. بس هي بحس أنا هلأ إنه لأني كنت حرة وماني، يعني ما عندي شي ضوابط هيك خانقتني أو ماسكتني غير احترامي للوصية تبع عمر يعني. فبس كنت حابة أقول هاي الشغلة كمان. أكيد أنا كمان بوافقك، وأنا شخصيا كمان فيلم أعنف حب كنت يعني أكثر من حرة. صح. واكيد نوعا ما كمان في تحرر من الرجل بالفيلم، يعني انا عندي انا، وفي تحرر من كل شيء بيعمل لي تقيد وسلطه، فبالتالي بحس انا انه لا، الفيلم وثائقي هو حر وبيعطي حريه للشخص، وهو المجال اللي المخرج ممكن يلاقي حاله فيه قبل ما يفكر يعمل شيء تاني. يعني هو بيقربه من كتير اشياء، يعني من الصنعة، من التجريب، من الحرية، من استعمال الصوت، الصورة، من التوليفة وإعادة الكتابة، قبل ما يفوت بشيء أكتر ممكن يأسره، يعني اللي هو الفيلم الروائي مع المنتج الكبير مع المصاري مع هذا. صح، يعني بتحسي انه هو مخبر فيك تعملي فيه تجارب اللي بدك اياها، طالما انت ما عم تأذي حدا ولا عم تضيعي تمويل حدا ولا عم. فهيدا المخبر هو مكاننا، يعني هو ملعبنا يعني، ومفروض نستغله للنهاية. عظيم. شكرا شكرا.